صباح الخير عليكم. واش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه جد سهله ديروها القهوه لولادكم، تحضروها ثاني في لي زانيفرسير. انا جبت لكم فكره وانتم تقدروا تبدلوا الافكار، تبدلوا ديروا نفس المكونات بصح تبدلوا. باغ اكزومبل انا جبت لكم لي كيب كيك au lieu de faire chocolat noir ou vous faites chocolat blanc vous mettez du colorant وتبدلوا لي كولور. انا درت هاد لا روسيت بالشي اللي كان عندي. Elle est très facile à faire. C'est juste des sortes de cupcakes avec un ganache de chocolat. جبت لكم نوعية الغناش هذا ساهل، فيه 2 مكونات فقط ولا نقدروا نقولوا 3 اللي هي لا كريم فريش، 2 تابلت دو شوكولا، كيما قلت لكم 500 غرام دو كريم فريش. دوك تجيكم في الفيديو. ماتيير غراس كانت عندي 15% مي عاقدة يعني تطلع كي ديريها، و 2 تابلت دو شوكولا اولي. تقدري ديري شوكولا نوار ولا شوكولا بلون، بعدا ديري كولورون وتنوعي. انا حطيت لا كريم فريش 500 غرام في اون كاسرول، شعلت عليها النار وخليتها بدات تسخن باش تذوب وتغلي. فوالا نحاول نحركها بهذه الطريقه باش نسهل عمليه الغليان. جبت ان سالادي هكذا، حليت فيه 2 تابلت دو شوكولا، كسرتهم كيما راكم تشوفوا بالحبه بهذه الطريقه، يعني سهله. انا اول حاجه بديت بالكاناش باش نحطه في الفريغو يتماسك مع بعضه، وانتر طون وجدت لي كاب كيك وحدهم باش لو طون اللي نوجد لي كاب كيك يطلعوا ويطيبوا ويبردوا. من بعد نزيد نعاود نخدم الكاناش تاعي ونديكوري به. درت اون فاني، تقدري ديري فاني سائله اذا عندك جوست على النكهه، واذا ما عندكش تقدري تستغني عليها. ديجا الشوكولا حلوه باسكو شوكولا ولي ماشي شوكولا نوار. لهنا هاي ذهبت لي لا كريم فريش، حكمت هذيك الشوكولا، طفيت الغاز عليها وبديت ندوب فيها هكذا وهي سخونه، غير تبدا تتجانس مع بعضها وتتماسك المكونات. وليت حكمت لا كاسرول ونزيد ننبه النار راه هي كي طافيه لهنا، وشي هو لا كريم فريش هي سخونه. فوالا هزيت لا كاسرول حطيتها في السالادي تاعي وبديت نخلط مليح باش نتاكد بلي كل المكونات تخلطت، يعني الشوكولا ولا كريم فريش نسجموا مع بعضهم عفوا مع لا فاني. لهنا ني قلت لكم 3 مكونات: لا كريم فريش 500 غرام، 15% ماتيير غراس، 2 تابلت دو شوكولا ولي ووحده فاني. خلطتهم مليح وتاكدت بلي ذابت خلاص بهذه الطريقه avec la spatule c'est facile à faire. ومن بعد جبت لو فيلم وغطيتها، حاولت نخرج الهواء كل وغطيتها، حطيتها جوست على السطح يعني قيس قيس. فوالا باش ما ديرليش هذيك الطبقه الناشفه، وخليتها بردت شويه وحطيتها في الفريغو. تقدري تحطيها من ساعه حتى لساعتين لو طون اللي تخلصي الكاطو تاعك، سواء اون تارت ولا كيب كيك ولا واش درتي. فوالا لهنا جبت مبشور الليمون، 3 كار زيت، 3 كار سكر و 3 كار حليب، لا فاني، لا ليفور، وزوج كيسان فرينة ومغرفة خل. نكتب لكم المكونات في صندوق الوصف. نفس الكاس كيلت و3 عظمات. لهنا درت 3 عظمات، لحت معاها 3/4 كاس سكر، مبشور ليمون، فاني، وخلطتها. لهنا تقدري تستغني عن الباتور. انا وشيوا كنت مزروبه زربت لها هكذا. قلت لك كيما نفس الكاس تكيلي به كلش، والزيت تحطيه بالشوي وتضربي. نفس الشيء بالنسبه للحليب، الحليب ما يكونش بارد، يكون تياد. فوالا كيما قلت لكم 3 كار حليب، 3 كار سكر، 3 كار زيت، 3 عظمات، وملعقه كبيره مبشور ليمون، ومغرفه خل، وزوج كيسان فرينه. هذا ما فيه لا فاني ولا ليفور.
اللي هنا خلطتهم مليح، ها منسجموا مع بعضهم. انا الفرينه تاعي ديما نهويها ونحط فيها على الاخر لا ليفور باش ما يروحش التفاعل تاع لا ليفور. وبديت لهنا استغنيت على الباتور، بديت نلم فيها بالعقل مع افيك لا سباتول، وزدت لها مغرفه تاع خل، سوا بيض ولا احمر ولا اللي عندك، مغرفه كبيره خل. وجبت لو بلاطو تاعي، كما قلت لكم. كنت شعلت الفرن تاعي على 160 حتى 180 درجة. كانوا عندي هاد لي كيسات ألمنيوم دوغي، حطيتهم فوالا بهذه الطريقة وعدلتهم في البلاطو تاعي. لهنا خص الفور يكون شاعل، وبديت نعبي فيهم، يعني ما خليتش لا فاخسه هذه ارتاحت. نعبي نخلي غير ربع لو فات اللي يطلع ما نساوش باللي فيه خميره. فوالا عبيتهم كامل وخليت لهم، عبيت 3-4 لي كيسات وخليت ربع باش يطلع. هو كاينين دي كيسات عفوا اون بابي تباعو نتاع لي كاب كيك، سينو ديري الومنيوم خير من هذوك قماش، بلوتو عفوا بابي يكون رقيق. انا جو بريفير هذو باسكو يعطيو شكل ويعطيو، واذا ما عندكش ديريهم الله غالب. فوالا عبيتهم بالطريقه هذه ودخلتهم الفرن. لهنا هذا الكميه درت لي 21 حبه، 19 ل 20 حبه، وانتي تقدري تنقصي. ولا هنا نبقى نعس فيهم هاو بالكوردون، كي يخرج الكوردون ناشف تسمى طابو. بديت نحي فيهم وزدت لو بلاطو الثاني نفس الشيء. شوفوا كيفاش طلعوا لي. لهنا جبت الكاناج تاعي، جبته بعد ما برد ونساجم مع بعضه. جبت الباتر وبقيت نخلط فيه. لهنا لازم الباتر ولا بيتخا. بقيت نخلط فيه من 10 دقائق 15 دقيقه حتى تشوفي لا كولور تاعو بدات اسيكليرسي، بدات ما تبقاش غامقه لا كولور تاعو كيما كانت، تبدا تضوى تجي جوغ couleur marron clair. Elle était marron mais là c'est du marron clair. شوفوا كيفاش انسجمت مع بعضها. ولا غير سهلة جدا، يعني تحضريها في دقيقة. وشي هو ضروري تحضري الكاناج باش تحطيه في الفريغو يتماسك. سينو لي كاب كيك سا برون 15 مينوت ميم با. كيما قلت لك عسي بالكوردون، حطي كوردون كي تشوفيه نشف خرج ناشف سكرام طايبين. ما كلات ديري الموس ولا يفزت شكل الكاب كيك. لهنا جبت اون بوش ادوي بلا لادوي وزينتهم هكا بعد ما بردوا بيان سور. ما نساوش بلي لازم يبردوا باش نزينوهم. جافي دي بتي سيجار او شوكولا تاع البندق، وجافي اوريو، وجافي دي بيبيتو شوكولا. دونك حاولت نفرح ولادي، يعني مش ضروري تكون مناسبه، هما يحبوا الكيب كيك. دونك درتهم بهذه الطريقه كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش متماسكه. ولا هنا سون لا دويا اي جوست لا بوش ادوي، وحكمت قصيتها. شوفوا كيما راكم تشوفوا كيما لا دوي باش تخرج لي هذا الشكل. جافي با هذا لا دوي، لا دوي اللي عندي رقيقه بزاف تخرجهم كي سباغيتي، دونك جو بريفيري لي فير كوم سا. وها هي كي بعد ما جهزتها والله تعطي شكل راقي وذوق ولا اروع. جربوها ناجحه 100%. لهنا كي خلصت درت الحليب تاعي، قهوه تاع العشيه كيما راكم تشوفوا. لهنا درت حليب بالنسكافيه، سخنت الحليب تاعي ومن بعد درت النسكافيه في هاد لاباغي باش دير لي لاموس. سا دون دو غو مليحه، يعني كيما قلت لكم شكل ومذاق. حضرتها هاي ليك
وشربنا قهوة العشية وربي ورحمته. كما قلت لكم جربوها، ناجحة 100% وما تندموش عليها. واذا عجبتكم سورتو كاينين بنات يخافوا يديروهم الوغ كي سون تري فاسيل. وما تنساوش نحط لكم كل المكونات في صندوق الوصف. جربوها ما تندموش، وردوا عليا بالخبر في لي كومونتير. واللي فاتت على القناه تاعي وما تعرفاش عجبوها الوصفات دير لي ابوني وتفعيل الجرس. بارطاجيو لا فيديو تاعي في لي ريزو سوسيو وقولوا لي رايكم و ومشكورين ان شاء الله. و اتري بيانتو، مع السلامه.